معناتها جولييت. اكيد. وبهيك الليلة تحت ضوء القمر الحقيقي ركع روميو وقدم لها لجولييت الخاتم، وبطريقة شاعرية رومانسية طلب منها الزواج تحت الشتاء. الي الشرف تكوني ام ولادي ونعيش سوا بالسراء والضراء. روميو شو يعني ضراء؟ مثل السراء بس على شوكولا. روميو كثير حلو اللي عملته. نعجبك نحن وقت الزركي. يا شو حلو، وينه العلبة فاضية؟ عم قسطه عند الجوهرجي، ما بيسلمني اياه قبل ثالث كمبيالة، بس ال garantie بقلبه. مبروك chérie. Wow بتعقد، ميرسي حبيبي. بكره بس يصير الخاتم معنا رح اطلبك من اهلك وان شاء الله يوافقوا. الماما موافقة اكيد. والبابا موافق. يصير لك. الله يوفقكم ويرزقكم بنين وبنات وتعيشوا بثبات ونبات. روميو شو يعني نبات؟ مثل الثبات بس بلا لحمة. وبعد 9 اشهر ونص تجوزوا روميو وجولييت بعرس مطنطن، بعدهم عم بيوفوا كبيلاته لهلا. ايويها. حبوا بعضكم وما تخلوا الشيطان يدخل بينكما. ايويها. ولدتما معا وتظلان معا. ايويها. كونوا جسد واحد ما بيفرقوا الا الموت. ايويها. اعلنكما زوجا وزوجة. مبروك. طبعا العادات بتفرض حفلة وعزايم وولايم وزفة من الطراز الأول، وطبل وزمر و liste mariage. وين الجرن يحملوا؟ ما انشأ يحمل العروس. وأثناء الاحتفال بدور الحكي بقلب العرس. لك فستانها شو بشع، لكن بيعرف الزينة مرتي، شو شافت فيه؟ شو لقى فيها؟ معقول عشا بلا حمص؟ يلك مكياجها معقول الذوق نياع، لك هالعرس لك. وفجأة بتلتقى بالعروس. مبروك يا حياة القمر، عرس بجنن كله حلو. ملكة ملكة ملكة، الله يوفقكم يا رب. حكيتوا هلا وعدني بالخير. هيدا كارت عريس، إذا عالزفة نحن جاهزين وبنعمل لك سعر. هودي ارقام يا عريس، إذا عايز تطلق نحن جاهزين وبنعمل لك سعر. عروس كب البوكيه، عريس صحاب ال jarretière، تفضلوا على ال first dance. ماما بابا أنا بدي أقول كلمة، ميرسي تحملتوني وطولتوا بالكم علي، بحبكم. أنا بدي أقول كلمة، بتمنى من بنك الشرق الأدنى MBL يطول باله على الكمبيالات. وبابا ماما بحبكم على كل الأحوال. قصوا الجاتو وتمتعوا بال feux d'artifice. وينهم؟ وين الفرقة؟ من وين هذا الصوت؟ عركة بين جبل محسن والتبانة يا شباب. عملتوا خلص العرس، ما تنسوا liste mariage، برك العرسان بيعوضوا شوي، وراحوا العرسان على شهر العسل، هو فعليا 5 ايام ونص. خي واخيرا وصلنا على الاوتيل. مبروك حياتي، كان عرس ملوكي. رح يضلوا يحكوا فينا على شهر. يا شهر على 3 سنين على القليل، لكن خلصوا الكمبيالات. بس حياتي ما تزعل مني، امك فيها وشي. Come on جوجو، بلشنا كني وحما من اول يوم، بتحبك قد الدنيا، هلا بعدها متلفني وسائلة عنك. لأنها حشورة بدها تعرف شو عم نعمل. شو بدنا نكون عم نعمل بشهر العسل كحبيبي؟ بعدين مسمة ايه بينت بالسهرة، البسي باجرك هلا بتاخدي برد. ما حق، ما اخذتي برد، سأليني الي. هلكتني سكربيني. طيب ما اضيق من اجرك بنمرة ونص وانت مصر عليها. ايه بس حلوة وما في غير قياسات، شو بعمل؟ شو ذنبها امي؟ وشو خصها امك؟ ليك روميو من الاول عم بقلك اذا امك بدها تتدخل بشؤوننا رح تسمع كلام واقف. ليش هي وقفت على الكلام كحبيبي؟ ممنوع لا اهلك ولا اهلي يتدخلوا بخصوصياتنا. بأمره انا يا صغير انت. مش عم بمزح روميو. ولا انا عم بمزح يا ديبريسي انت. روميو ما تغير الموضوع. مش عم غير الموضوع. روميو رح تشنخر الليلة كمان؟ ما بوعدك لا. Please شنخر، بموت بشخيرك. ولك يقبرني شخيرك انا.